السلام عليكم. اليوم غادي ندوزو للدوزيام توتوريال اللي غادي نشوفو فيه كومون كالكولي ان بلون ان بورتيك. ديجا كنا شفنا هاد لابارتي ان اللي شفنا فيها هاد الفليكسيون على لي بوتر سامبل qui suivit une flexion. دابا غادي ندوزو بورتيك. نديرو نوفو فيشي كيعطينا هنا trois possibilités. البروميير هي نديرو اون بورتيك بلان ديال دي، هنا كاينه 3 دي سباسيال ولا ان بلونشي. هنا في التيتوريال غادي نبداو بعدا بهاد لابارتي لا بروميير بارتي، لي زوطخ تيتوريال غنكملو لي زوطخ. اوكي. هنا مثلا ناخدو ان اكزومبل كونكري. جو شوازي هاد l'exemple un bâtiment fermé, l'entracte ديال 6 mètres. C'est bon. Les charges, عندنا des charges اللي هما permanentes. الأولى كاينين des charges permanentes G 25 اللي كنعطيو par mètre carré، donc غادي نضربوها في l'entracte puisque par mètre carré. و la deuxième force هنايا عندنا النيج. و troisième cas هو الشارج هي ديال الفون نورمال. بالنسبة لي كوتاسيون هنا كاينة ال ديال 20 و البوطو لا هوتور ديالو ديال 5 متر. لا فليش عندها 1 متر دو هوتور اي سي لي غادي اي لا لونغور ديال الترافيرس ديال 10.2. دونك هادي مغاديش نحتاجو. نرجعو لهنا نديرو نوفو بروجي بلان. قلنا نبداو ديما لاكس اكس. هنايا عندنا دو زاكس، كاين لاكس اكس و لاكس واي. لاكس اكس هو اللي غادي بحال هكا اوريزونطالمون، و واي هو اللي طالعنا فيرتيكالمون. غنبداو بالاصل المعلوم مثلا 0 0. هذا هو لو بوان ا ولا لو بروميير بوان. غندوزو للدوزيام بوان. قلنا البوطو العلو ديالو ديال 5 متر، غنديرو 5 وهنا غنبقاو في 0. من بعد غندوزو للدوزيام بوان اللي هو سي. في النص ديال 20 متر هي 10 من فوق، و لا هوتور ديالو ديال 6 متر. و الكاتريام بوان الإفاتيات ديالو غيكونو 20 في إكس إي 0 في 5 متر في لا هوتور. ومن بعد آخر بوان غيكون 20 متر في لاكس إكس إي 0 في لا هوتور. ندير أوكي. هادو هما لي بوان ديالنا. أبخي أون فو تراسي هاد لي باغ. لا باغ الأولى كتبدا من هنا حتى لهنا. دوزيام، troisième et quatrième barre. كنعاود كليكي على هادي كيعطيني هنايا. هاد لابارتي هادي إلا بغينا نسوبريميو شي بار، هادي بحال اللي شفنا في التيتوريال الآن كيتهضر على لي ماتيريو. وهنا غادي ندخلو لي سيكسيون. هنايا لي سيكسيون غنمشيو ننزلو مع هادي وحدة بوحدة. أنا غادي نختارو لي زيليمون مثلا، نختارو لي زيليمون ومن بعد نديروهم في ان جروب. ناخد نبدل لا كولور إلا بغيتي مثلا تعطي كل جروب تعطي اون كولور. مثلا ندير إليمون، غنختار هادي وهادي وكليكي بلا سوري دروات. سي بون. هنا غادي نجي ندير جروب هادي وهادي. هادو بجوج غيكونو في جروب واحد، هذا جروب ديال لي فوتو. ونكليكي على دروات ونختار البيبليوتيك باش نبروفيلي. مثلا هذا غناخدوه مثلا اش او ا. اوكي ناخدو مثلا اش او ا 240. سي بون. دابا غادي ندوزو لو دوزيام اليمون. غناخد هاد المرة مثلا لا كولور روج. لي زيليمون ديالو غيكون هذا وهذا. كليك بالدروات جروب هذا وهذا. كليك بالدروات بيبليوتيك ونختار
البروفيلي مثلا IPE 270 مثلا. دونك سي بون. دونك اون فوا سالي هنايا غادي ندوزو لي زابوي. دونك مثلا نديرو نابوي اونكاستري هنا هنا. سي بون. دونك بالنسبة لهاد لي نو سي با نيسيسير انك دير ان اونكاسترمون هنايا. دونك بويسكو فاش كيتلاقاو دو بار في ان نو سي اوتوماتيكمون ان اونكاسترمون. دونك إلا هنا مثلا بغينا نديرو اون غوتور كاينة هنا في هاد لي بوان هذا. دونك هاد لابار مع هاد لابار كتلاقا في هاد البوان، دونك هذا غيتعتبر اونكاسترمون. دونك إلا بغينا نموديفيو هاد لو نو نرجعوه يكون غوتور، دونك غادي نكليكي على هاد لي غولاشمون. سي بون. دونك هنا في الغولاشمون كتلقى واش لابار غادي اونكاستري في لي دو اكستريميتي، ولا يكون عندهم غوتور في لي دو اكستريميتي، ولا يكون عندهم اونكاستري اي غوتور في لوطخ اكستريميتي. دونك انا بالنسبه لي مثلا ناخذ هاد لو كا هذا، ناخذ مثلا باش ندير هنا غوتور، غنقول عندي وهنا غيكون جاري بيان سور، دونك غيكون اونكاستري. دونك غادي نكليكي على هادي، نقول هنا ديزيني اون بوتر. دونك لا بروميير بوتر اللي غادي نديزيني هي هاد ترافيرس. سي بون. دونك ديزيني لو نو ريلاكسي، يعني لو نو اللي فيه الغوتور غنقول ليه هو هذا. سي بون. غادي نختار هاد لابوتر هادي ونديزيني لو نو ريلاكسي هو هذا. سي بون. ونكليكي بالدروات. لاحظتي هنا بأنه زاد لينا اون غوتور. سي بون. دونك دخلنا هنايا لي ليزون، درنا هنايا اونكاستري اونكاستري. سي بون. وبالنسبة هنا درنا الغلاكساسيون باش يعطينا اون غوتور هنايا. دونك دابا ندوزو لي شارج. دونك انا باش ندخل لي شارج المشكل هو ان عندي بليزيور تيب دو شارج. كاينين لي شارج لي هما بيرمانونت، وكاينين لي شارج ديال النيج، وكاين لي شارج ديال الفون. دونك هنا بالنسبة لي خصني ندخل كل وحدة في لا فامي ديالها. دونك هنا مشيتي لكات شارج كتلقى الكات شارج الأول، يعني دابا أنا في الكات شارج الأول. دونك هنا في RDM6 مكيعطينيش لا بوسيبيليتي أني نبدل ليه السمية، سينو ملي كيعرف شي طريقة باش نبدلو سمية يفيدنا في ان كومونتير ولا شي حاجة. انا مكنعرفش شي طريقة باش نبدل هاد الكات شارج. دونك مثلا الأولى أنا نعقل على الباليون الكات شارج الأول هو غيكون هو البيرمانون. دونك البيرمانون لي بغينا عليه الديرة ديال لا فالور ديالو هي 25 فوا 6 متر. 25 فوا 6 متر هي 150 ديكا نيوتن باغ متر كاري، ونحطوها غير على باسكو هادي فيها الكوفرتور و لي بان و ليفير. دونك غادي نكون غير على مثلا على لي ترافيرس. ندوزو هنا ونديرو اون شارج ريبارتي. لاحظ هنا بأن لا شارج ريبارتي عطينا السنتر على الفوق، دونك حنا خصنا ندخلوها بالموان. دونك لاحظت عاوتاني هنا كاينة الوحدة نيوتن باغ متر، و الوغ كو هنا عندنا ديكا نيوتن. دونك نبدلوها نجيو هنا للأونيتي من الفوق ونبدل نيوتن باغ لو ديكا نيوتن. اوكي ونرجع. دونك هنا لا شارج عندنا قلنا لاكس اكس هو هذا، و لاكس إيكغيك هو اللي طالع. دونك هنا عندنا لي شارج غيكونو نازلين مع لاكس إكس. دونك موان 150. اوكي. اوب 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 اوب. دونك انا الا لاحظتي باني غلطت درتها مع لاكس اكس، خصني نديرها مع لاكس إيكغيك. دونك باش نسوبريميها كليك على سوبريمي ونختار هاد لي شارج.
سي بون. دونك راني سوبريميت هاد لي شارج ونعاود ندخلها، ندير لا شارج تكون موان، غادا مع داك إيكغيك موان 150. أوكي، ونحط لي شارج هنايا ولي شارج هنا. دونك هذا لو بروميير كا شارج. دونك هنا غادي نزيدو لو دوزيام كا شارج. سير بعدا غادي نكونشي دابا الدوزيام كا شارج، وغادي ننزل هنا نشوفو شنو هو الدوزيام كا شارج. قلنا هو النيش اللي هو 45 fois 6. Donc 45 fois 6 هي 45 fois 6 هي 270. دونك غادي نديرو 270 حتى هي على الطواتير ديال النيش. تمام. لا دونك سي هي لا ميم شوز، اون فورس اللي غادي تكون نازلة مع لاكس بوان 270 نازلة مع لاكس إيكغيك. تمام. دونك غنديرو هنا وهنا. سي بون. دونك وغيبقى لينا هنا بالنسبة لينا troisième cas de charge. نديرو هنا ajouter un cas de charge. دونك هما نزاد troisième cas de charge اللي هو غيكون الفون. دونك بالنسبة للفون هنايا مغاديش ندخلو في لي ديتاي ديال الكالكول ديال لي فون، ولكن هاد 70 ديال كانيوتون باغ متر باقا مضرباتش في لي كوفيسيون ديال الفون. دونك هنا مثلا ناخدو ان اكزومبل، مثلا ناخدو في لي بوطو كاينة 250 في لي بوطو. سي بون. دونك لي فون يكون جاي بحال هكا من الكوش للدروات، ونديرو 250. بالنسبة للطواتير ناخدو ان سوليفمون ديال 300 دي كانيوتون باغ متر مثلا. دونك غندخلو السوليفمون هو الأول مع لاكس إيكغيك، وقلنا غنديرو 300 ماشي موان، غنديرو بلوس يعني غيكون عندنا ان سوليفمون، ونديرو هنا وهنايا. ومن بعد نزيدو عاوتاني اون اوتر شارج حتى هي غير بارتي، ولكن هاد المرة تكون غادا مع لاكس إكس تكون فيها 250. أوكي، هذا البوطو الأول والبوطو الثاني. سي بون. دونك اون فوا دخلنا هنا لي كات شارج كاملين، دونك نقدرو نمنتبلوها افيك لي كومبينيزون دو شارج. دونك هنا غادي ندخل سي ام 66 ونشوف لي كومبينيزون دو شارج اللي غيصلحو لي. دونك هنا بالنسبة لينا أنا مغاديش ندخل اون ديتاي في لي كات شارج، ولكن مثلا ناخد كومبينيزون دو شارج. ها هي نديرو اجوتي، نديرو وحدة، نديرو النيميرو ديال كات شارج الأولى اللي هي بيرمانون. البيرمانون كتضرب في 1.33. نيميرو د كات شارج التالي غيكون هو الفون، هو النيج. غنضربوه نورمالمون نضربوه في 1.5، ولكن بويسكو غيكون هو الفون نضربو مثلا في 1.42. والنيميرو د كات شارج الثالث اللي هو الفون ونضربوه تا هو في 1.42. دونك هادي هي الكومبينيزون الأول. دونك تقدر تكون اون اوتر كومبينيزون، مغاديش ندخل اون ديتاي. دونك هاد الكومبينيزون الأولى هي باش غادي نفيريفيو حنا لا ريزيستونس بالنسبة في الدومين ديال لي كونسيبسيون ديال الطريق. وغنزيدو ان اوتر
cas de charge, une autre combinaison نديرو النيميرو د كات شارج واحد والكويفيسيون واحد، دونك هنا مكيكونوش لي كويفيسيون بونديراسيون باش كنبغيو نحسبو لا فلاش. دونك ندير هنايا هذا جوج كويفيسيون ديالو واحد و تخوا الكويفيسيون ديالو واحد تا هو، دونك لي كات شارج بثلاثة الكويفيسيون ديالهم واحد، وهذا هو الكومبينيزون الثانية اللي غادي نفيريفيو فيها مثلا لا فلاش. اوكي، دونك ملي غتجي هنا غادي تلقى لي كات شارج كاملين بلوس لي كومبينيزون دو شارج هما سي بون. دونك دابا اون فوا سالينا دابا غادي نديرو الكالكول، نلونسيو لو كالكول باش نافيشيو déjà les résultats, le diagramme de les efforts tranchants et la flèche, etc. Donc, on va calculer. On va analyse statique. On va faire un nom, مثلا tuto 2 enregistré. Donc, une fois que tu as calculé, tu as les résultats. Une fois que tu cliques sur les résultats, tu peux dire مثلا les résultats, qui dit résultats, يعني هادشي اللي كاين à droite. باقي ما عارفينش لا ما عليه. يعني affiché في الدياغرام ديال les efforts normal, les efforts tranchants, le moment de torsion, le moment de flexion et les contraintes. C'est bon? Donc, chemin de diagramme بغينا normalement حنا غادي نبغيو نافيشيو الدياغرام ديال الكومبينيزون باش نختارو لي بروفيلي ولا باش نديمونسيونو لي بروفيلي dans la suite. Donc, مثلا نديرو كومبينيزون 1 نديرو اوكي. دونك هذا هو الدياغرام ديالنا وهادو هما لي رياكسيون. سي بون، لاحظوا هنا لي رياكسيون. الا بغيتي تجبد هاد لي رياكسيون كتكليكي على هاد النوت دو كالكول. اوكي، وتهبط لتحت كاع الفور انترن. دونك هادو هما لي رياكسيون. في النو ان، النو الاول هو اللي فيه الرياكسيون، رياكسيون سويفون اكس سويفون ايغريك، والمومون دونكاسترمون اللي كاين في البيد القطر. دونك بالنسبة للنو 5 يعني هذا الاخر، دونك لي رياكسيون غيكونو هادو رياكسيون سويفون اكس سويفون ايغريك اي المومون. دونك هادي هنا كيافيشي لنا لا فلاش بيان سور. دونك هنا مثلا بغيتي تافيشي دياغرام ديال لي زيفور نورمال هو هذا، هنا كيعطيك ليفور ماكسيمال هو 2300 ميكا نيوتن، بيان سور بونديري بيسكو دارين في بونديراسيون. ولا تي هذا الدياغرام ديال الفليكسيون ولي كونترانت. هادي بالنسبة ليا كيعطيك، هادي بالنسبة ليا بغيتي تعطيك لي طاد كونترانت على الانتيريور ديال لابوتر. مثلا كليكيتي إلا كتكليكي عليه كيقولك عطيني اون بوتر، مثلا اختار اون ترافيرس، وهنا كيعطيك لا ترافيرس، القطعة ديال لا ترافيرس، البوزيسيون الأولى، لا بوزيسيون باغ بالبورسونتاج، بوزيسيون ديال لا سيكسيون، واش بغيتيها تكون في الأول ديال لابوتر ولا في الآخر ولا في 20% ديال لابوتر إكسيتيرا. دونك هنا مثلا كليكيتي هنا يعطيك يافيشيك لي كونترانت نورمال. دونك لاحظ هنايا كونترانت نورمال في هاد لا سيكسيون، هنايا الفوق كاينة بالزرق يعني كاينة اون كومبريسيون، والتحت نورمالمون خصها تكون اون تراكسيون. دونك هادي بالنسبة للكونترانت نورمال، وكتبدل هنا البوزيسيون ديال لا سيكسيون اللي انت باغي تشوف. دونك وكاين إلا بغيتي بلوس دو ديتاي ولا بغيتي تامبريمي هاد لي ريزولطا، كتختار هاد كورب دون بوتر، يعني كتقدر تعزل مثلا ترافيرس بوحدها ولا البوتر ولا البوطو بوحدو. مثلا كليك على هادي كيقولك ديزيني اون بوتر، انا مثلا نختار هاد الترافيرس هادي. دونك هنا كتقولي افيشي لي ريزولطا ديال لي زيفور نورمال، كترسل الدياغرام ديال لي زيفور نورمال ديال هاد لا بوتر بوحدها، وهنا لي ريزولطا.
يعني شحال لي فور نورمال ماكس وشحال لي فور نورمال ميد و بونس با بأن كاين في ان بوان وي ولا لي فور ترونشون ديغرام ديال لي زيفور ترونشون ولا ديغرام ديال مومون فليشيسون سي بون ولا لي ديبلاسمون مع لي لا فليش سيفون إيكغيك سيفون زد ولا لي كونترينت نورمال اللي جايين من الكومبريسيون ولا لي كونترينت نورمال ولا الكونترينت نورمال بلوس اللي جاية من الكومبريسيون بلوس لا فليكسيون وهادي ديال اللي جاية من الفليكسيون هادي لا سوم ديال وكاينين بغيتي الريزولتا فالور اون ان بوان يعني مثلا نتا بغيتي عندك هنا لابوت كيما كتبان ليا كتبدا من زيرو حتى ل 10.05 متر دونك مثلا بغيتي لي ريزولتا في ان بوان بالضبط ناخدو المومون اللي نقدو نحتاجو شي بوان بريسي باش مثلا نركبو ان جاري نعرفو البوزيسيون ديال ان جاري دونك عندي هذا هو البوطو هذا هو الدياغرام مثلا بغيت الريزولتا اون ان بوان نقول ليه مثلا بغيتها في 8 متر ندير اوكي وكيعطيك في 8 متر راه هو 19 هي 270 ديكا نيوتن فوا متر بون وبالنسبة لهنايا كيعطيك لو مود دو فلومبون إلا بغيتي تعرف واش هاد لابوطو غادي فلومبي ولا لا اوكي باش تعرف لو مود دو فلومبون إلا جيتي هنا الفلومبون كيعطيك الكوفيسيون كريتيك ديال الفلومبون هو 18.64 دونك نرجعو لهنا دونك نرجعو تاني لي ريزولتا ديال الكالكول مثلا إلا بغينا حيت هنا لا فليش نورمالمون نبغيو عاوتاني في الكومبينيزون ديال التامر في سون كونفيرس هنا كيعطيك لا ديفورمي لي رياكسيون في الحالة هادي دونك هنا كتحسب كتشوف لا ديفورمي هي الأولى هي اللي معرفتش كاين دونك مثلا بالنسبة لي ترافيرس كنبغيو لا ديفورمي في لا ترافيرس متبقاش تفوت ال سور 200 دونك يمكن لك تدخل هنايا تختار شي ترافيرس بالضبط يقول لي ريزولتا افيشي ديفورمي افيشي ديبلاسمون سويفون لاكس Y دونك هو هذا سي بون دونك إلا حطيتي الماكس ديالو هو 3.57 في 10 أس ناقص 5 هادشي بيان سور راه بالمتر سي بون دونك بالنسبة لينا إلا بغيتي لا فليش ليميت غتاخد هاد 10 متر وتقسمها على 200 و جو بونس بأن هادي مكفاتهاش يعني إلا قسمتها على 200 غتعطيني في الأوردر ديال 10 أس ناقص واحد ناقص جوج وديرها ديجا في 10 أس ناقص 5 دونك مكاينش اون غروند فلاش في هاد الحالة هادي سي بون دونك هذا ما كان حتى الآن راح تعلمنا كيفاش نرسمو البورتيك ندخلو لي شارج لي تيب دو شارج و كيفاش نطراسيو لي دياغرام ونحسبو لي ديفورمي بوغ ديمونسيوني هاد لابوتر ولا هاد البورتيك دونك شكرا على التتبع ديالكم ونمشيو للتيتوريال الثالث ان شاء الله اللي غادي نشوفو فيه ان شاء الله لي بورتيك سباسيال دونك على بروشين فوا ان شاء الله.